ويمر العمر بنا ونمر على أفكار فيها ما ينفعنا حين بعقل نختار. الماضي يهدينا خير دروس للعمر، والحاضر بيدينا نهديه حصاد الفكر، والحاضر بيدينا نهديه حصاد الفكر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أحييكم وأرحب بكم مع حصاد الفكر. وسؤال رئيسي: تحرير فلسطين الغالية، ما هي مسؤولية الأمة؟ وهل هناك مسؤولية خاصة على الفلسطينيين؟ هذه مسألة يجب أن تحسم وبوضوح وبلا تردد، وتنبني على مجموعة من المفاهيم الأساسية. أولها أن هناك مجموعة من القيم الإسلامية التي أصلها الإسلام إذا كنا مؤمنين، وهي أن القومية لا تقدم على الإسلام، العرق لا يقدم على الدين، ولا يقدم على المقدسات. فالقيم الإسلامية واضحة في ترتيب هذه الأولويات، ومن ضمن هذه الأولويات وحدة الأمة. هذه الأمة أمة واحدة، كرر ذلك القرآن عدة مرات، وفلسطين هي قلب الأمة والخنجر اليوم في هذا القلب. أيضا الإسلام لم يحرم الانتساب للأوطان والأنساب. هذه مسألة نلخصها أننا نحن نعم صحيح أمة واحدة، لكن بأوطان وهويات متعددة. أبو ذر الغفاري، عمرو بن طفيل أو طفيل بن عمرو الدوسي، حسن البصري، فلان الدمشقي، هذه مع علماء كبار وصحابة عظماء سموا بهذه الأسماء، ما في حرج. وبالتالي نقول فلان الفلسطيني، ما في حرج في هذه المسألة. وبالتالي يعتز الإنسان بأنه مسلم ويعتز بأنه فلسطيني، ما في حرج، بشرط أن تترتب هذه الأولويات. وبناء على هذا كله، فلسطين أولا هي مسؤولية الجميع. الجميع، أمتنا هذه أمة واحدة كالجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. وهذه المسألة تزداد عندما تكون المسألة متعلقة بالمقدسات. فلسطين أرض وقف، والأقصى من مقدساتنا العظيمة التي لا تخفى عليكم، وبالتالي نحن جميعا مسؤولون عن فلسطين وعن هذه المقدسات، وبالذات هم الحكام قديما وحديثا. وللأسف هؤلاء الذين عليهم مسؤولية خاصة بالإضافة للمسؤولية العامة، للأسف هم سبب رئيسي في ضياع فلسطين قديما وحديثا، وهم السبب في تعطيل التحرير وإشغالنا بأنفسنا وإخناع، جعل الأمة في خنوع وخضوع تمنعها من محاولة تحرير فلسطين. ويتبعهم طبعا العلماء، هؤلاء الذين هم مسؤولين عن التوعية، مسؤولين عن تحريك الأمة. للأسف اليوم العلماء الذين من هذا النوع هم في السجون أو يقتلون. طبعا المسؤولية الكبرى هي للشعوب الذين لا أثر للحكام ولا للعلماء على فكرة بدونهم. الشعوب هؤلاء لهم واجب خاص، يصلحوا أنفسهم، يكونوا جادين في نهضة أمتهم، يساهموا في بنائها، يقدموا في المشاريع، يواجهوا الطغاة، يرفضوا تبعية الأعداء. هؤلاء مسؤولية أن يزدادوا علما، يقرأوا، يتابعوا، يكون عندهم وعي، وطبعا وأساسا أن يكون عندهم صدق مع الله تعالى. هذه كلها مسؤوليات عامة، لكن طبعا هناك مسؤولية خاصة على الفلسطينيين. الفلسطينيون هم رأس الحربة، وبالتالي عليهم مضاعفة الجدية. أنا ما أقبل شاب فلسطيني يكون مستهتر ويكون فاسد، قد يقبل من غيره، لكن أنت أرضك ضاعت وتاريخك ضاع، وبالتالي يجب عليهم أن يكونوا مع المقاومة، بل يعني يقفوا مع القيادة المقاومة ويرفضوا القيادة المستسلمة ويكونوا جزءا من هذه المقاومة. مطلوب منهم أن يعرفوا نقاط ضعف عدوهم ويضربوهم فيها.
مطلوب منهم أن يعرفوا لغة عدوهم فيأمنوهم، مطلوب من الشعب الفلسطيني أن يتخلص من كل العملاء هؤلاء المجرمين الكبار الذين بالإضافة أن أرضهم ضاعت هم يساعدوا أعداء الأمة ويقتلوا قادة المقاومة. هؤلاء مطلوب أن يتوحد الفلسطينيون تحت راية جهاد وقيادة مقاومة، بالإضافة لتكافلهم المالي والاجتماعي، وبالتأكيد رفض الاستسلام. فهناك مسؤولية عامة ومسؤولية خاصة، ولينظر كل منكم ما دوره فيها. ويمر العمر بنا ونمر على أفكار فيها ما ينفعنا حين بعقل نختار. الماضي يهدينا خير دروس للعمر، والحاضر بيدينا نهديه حصاد الفكر، والحاضر بيدينا